وعليكم السلام، هلا حبيبي. الله يحفظك. الله يخليك حبيبي. العفو. وسهلا، يا مرحبا. كريم، لا، تحت العين هنا اسمه يمكن كركوكاجين هيك شيء. قصدك مال تجاعيد، كولاجين مو؟ هو هذا الاسم تقريبا نفسه. اي موجود. ها. شبيك؟ شبيك اتوين؟ اتوين؟ غباء يا اخي، غباء والله العظيم. على كيف خويا، مسكين خطيه، مسكين هذا. ما لك علاقة يا اخي، شو عليك؟ شلون ما له علاقه؟ خطيه. ما لك علاقة يا أخي، ما عليك. خطيه، شو ما عليك. تعاطف وياه. امشي ولك، امشي امشي، خليه رجع لمكانها. يا اخي على كيفك وياه، يعني ماكو لا شو لك انسانيه لا علاقة؟ شو اسمه يا اخي، شو لك يا اخي بيش هذا بيش؟ ليش الشمر؟ شنو السالفة؟ يعني تضرب كذي. تعال تعال على الناس يا اخي، تعال ما تعال. لحظة لحظة اخويا. لاحظتي؟ شو السالفة؟ لحظة. الموبايل هذا هذا الصدمة. صح، يلا شوف احسن ما صدمتي. انت وين مشكل؟ لحظة. صدمتي. مو قاعد حبيبي انا اكل طنط كثير، انت شنو؟ لا. انت بس لحظه، الاء حتطلع. لا لا، منو؟ انت لا شيء اسمع عدل. لا، هاي خالته خالته خالته، هاي كاميرات، لحظة، بس. بس في من لا. رجعت؟ لا، هذا يعور يعور، يعني مو برنامج الصدمة هذا؟ صدمتي يا عمي. علاء علاء، شو بعطيك؟